اسعد الله اوقاتكم متابعينا. جهز توفر ويانا اليوم واحدة من قطع موديلات الكانتري بالشكل الحديث. الكنتور يكون 3.5 امتار بارتفاع 2.5 متر. الكنتور يحتوي على ملحقين بيبان، ملحقين بيبان، بيبان الوسط اثنين واسفلهن مجر بهذا الشكل. طبعا المتانة مثل ما معودكم عليها، دقة الاصباغ مثل ما جاي تشوفون باللون ال off white الشذري. الداخل مالته كله يكون صاج طبيعي. الملحق يحتوي على مساحة تخزين واسعة. القواطع الداخلية هنا تكون حسب الرغبة والطلب. زاوية الملابس بارتفاع الكنتور ايضا ونزال 60، تحتوي على بيبان اثنين واسفلهن مجر. ميز المراية راح يكون بهذا الشكل الجديد، وتطعيم الاسطح بالتطعيم السنديان. ميز المراية يحتوي على بيبان اثنين، ثلاث جرارات وسطية، والمراية بهذا الجمال. شرباية وكوموديات شرباية، شرباية بهذا الشكل، كوموديات تحتوي على باب ومجر. ميز البلازما بيبان عدد اثنين، وكل الاسطح بهذا التطعيم. راح يكون سعر هذا الموديل حصرا داخل معمل ومعرض السيف ب2,900,000 دينار، شامل اجور الشد والنقل الى جميع محافظات العراق. معمل ومعرض السيف، بغداد جديدة، خلف جامع السامرائي.